اليوم راح نحكي لكم على ال brain chemistry، على الطبيعة ديالك، ال nature ديالك، باش يكون على بالكم باللي كاين nature وكاين nurture. ال nature هادو هما الحوايج اللي راهم فيك نتايا، اللي راهم في ال DNA ديالك، العفايس اللي راك انت مولود بيها، صعيب بزاف باش انت تبدلهم. par exemple واحد يكون مقلق، تقدرش تقول له كون calme، take it easy، ما ديرش هكايا وكاع. واحد يكون calme ما تقدرش تقول له نتايا كونك تحمس ولا كونك هايج ولا، parce que هذه راهي هي la nature ديالو. بصح اليوم راني حاب ن concentrer على واحد ال côté الاخر اللي هو nurture. nurture هما هي tout simplement واش رباوك انت، واش تربيت، العفايس اللي رباوك عليهم، واش تعلمت من الناس، من المحيط ديالك، من les expériences تاعك انت في حياتك، بغض النظر على l'âge تاعك، parce que البنادم قد ما يكبر قد ما مازالو يتعلم، تما l'âge ما راهوش معيار. راح توصل لواحد المرحلة هكا وين الطبع ديالك، la nature ديالك هو اللي راح يشكل كيفاش راح تتصرف نتايا. بصح les expériences اللي نتايا جزت عليهم راح يزيدوا ياثروا اكثر واكثر على ال behaviors ديالك، على التصرفات تاعك وعلى les décisions اللي تديهم نتايا وعلى القرارات تاعك. دوك هاد العفايس كاع انت راك جايبهم معاك ال domaine كيما هذا اللي هو ال domaine تاع ال trading. كاين عفايس، كاين امور راح تعاونك، وكاين عفايس واحدة اخرى ما راش راح تعاونك، راح تضرك. قبل ما نصوتيو لهديه راني حاب proposer لك واحد الكتاب. الكتاب هذايا واسمه The Hour Between Dog and Wolf by John Coates. هذا اللي دار الكتاب is a former bank trader، floor trader، hedge fund trader، معناتها كان يخدم مع ال institutions، اللي quitta la carrière تاعو، quitta في وسط la carrière تاعو تاع trading وعاود ولا ال medical school باش قرا علم الاعصاب وجاب فيها degree، جاب فيها شهاده، parce que كان حايب يعرف واش راهو يصرى داخل العقل تاع البنادم كي ياخذ ال risque. مدلك question هنايا، est-ce que كاش نهار سقسيت واش يصرى في مخك، واش يصرى داخل العقل تاعك كي تجي دير trade؟ حنا كامل شغل دايرين حسابنا باللي رانا قاعدين clean، دماغنا راهو صافي، ما عندنا حتى problème، ونقولوا بلي رانا نديرو شغل des décisions اللي هما كما يقول لك قرارات عقلانية. بصح في la réalité، في الواقع، ماهيش دايما هكاك. باش نتايا تكون trader لازم توصل لواحد ال position وين كل مرة تجي دير فيها قرار ولا تجي تدي trade تكون ضامن باللي راك مركز، باللي مخك ما عندك حتى عفسه ولا émotion ولا عفسه زايدة راهي لداخل، باش انت تقدر دير une décision اللي راح تكون عقلانية. بصح هادشي ماشي عفسه سهله، parce que علاش؟ كاين عفايس في ال passé ديالنا رانا حنا مبرمجين عليهم بلا ما نحسو. par exemple نتايا كي تكون بنادم راك موالف في حياتك باللي راك تربح، نتايا العفايس اللي درتهم في حياتك كاع كانوا ملاح، نتايا باليش انايا وين تدخل تصدق لك، راك فاهم، وين تدخل كانت تصدق لك هكايا تنجح. نتايا بنادم راك مولف روحك على النجاح. ايا من بعد تدخل ال domaine هدايا تقول باللي لازم نربح، انا ما نعرفش نخسر parce que دائما كنت نربح، تما même كي ندخل ال domaine تاع trading راح نزيد نربح. واش تولي تقول؟ تولي تربط الاحداث اللي صراو من قبل، اللي هما انك نتايا كنت كما يقولوا you worked hard، نتايا كنت تزيد l'effort تاعك في الحوايج اللي كانوا من قبل. ما باليش انا زعما نقولوا اي عفسه، نقولوا كاش skill كنت حاب تعلمها ولا كنت حاب تعلم مونتاج ولا programmation ولا هاد العفايس هادو، زعما كي تزيد نتايا تحط فيهم، ت investi فيهم وقت وتزيد المجهود فيهم، راح تزيد تشوف résultat. Trading ما يمشيش هكايا. Trading ماشي نتايا كي راك تزيد المجهود هدايا راك تضمن باللي راح تربح، وتربط هاد العفايس هادوما ب les expériences القدم اللي صراو لك نتايا، parce que واش صرالك من قبل وال domaine هذا اللي دخلت له نتا دوكا راهي عفسه différente كاع. نزيدو نتعمقوا شوية في ال chemicals اللي كانوا داخل مخك في هذاك الوقت وانت داخل جديد لل domaine تاع trading. هاي نحكو par exemple على الدوبامين. نسقسيك، اول خطره اللي درت فيها اول trade تاعك وربحت فيها دراهم، راك شافي كيفاش حسيت ولا لا؟ لا، سقسيك، est-ce que هذيك l'expérience تاع نتايا كي ربحت دراهم ما خلاتكش موراها انك انت راح تخسر كلش؟ Bien sûr، la réponse bien sûr راهي oui. خلاتك تخسر au moins واحد 3 شهور هكاك، parce que نتايا كنت حايب هذاك الاحساس اللي حسيته الخطرة الاولى كاع كي ربحت، وقلت مع روحك OK دوك انا مع الوقت قاعد نكمل هكا فيها برك وكلش حيتسقم وحده وراح ن récupérer كلش. بصح الوقت مازال يمشي وتلقى روحك باللي مازال ما وصلتش وراك تدور في ال vide. تما كانوا عندك كاع هذوك les idées تاع انا OK مانيش حاب نخدم خدمة normale من 9 ل 5، مانيش حاب يكون عندي معلم فوقي، هذا ما كان. donc انت واش صرالك؟ You were chasing ال dopamine rush، وكي وصلت لها حسيت bien، وهذاك واش كنت تحوس انت هذاك الوقت. ايا نشوفوا what's really going on in the chemicals in your brain. كل حاجة ديرها راح ينتج عليها تفاعل كيميائي داخل عقلك، وهذاك التفاعل الكيميائي راح يخليك تتصرف ب façon واحدة أخرى. Bon، أنا حاب ن partager معاكم واحد studies، واحد الدراسات. هاد studies جايين من واحد ال book اللي اسمه The Behavioral Investor. هاد studies vraiment كي قريتهم it blow my fucking mind. So just نشوفوا the first case study، تما نشوفوا الحالة الأولى اللي داروا عليها دراسة. وشنو هي الحالة الأولى؟ هذه تحكي على ال hunger اللي هو الجوع. تقدر تشيكي هاد ال report online. So هاد الدراسة واش داروا فيها؟ حكموا 8 judges، حكموا 8 قضاة. كامل هاد القضاة عندهم فايت ل 10 سنين من l'expérience، واحد ما عنده relation مع اخوه، ما كان حتى relation تجمع ما بين القاضي الاول والثاني والثالث، وما كان حتى relation تجمع ما بين القضاة هذوما وما بين السجناء كيف كيف. صح، كانوا مكلفين بواحد parole hearings، معناتها كانوا شغل هما اللي يسمعوا السجناء هذوك اللي يعطوا لهم القرار هذاك، صح، للناس اللي كانت حابة تخرج من الحبس. يلقاو باللي في ال début تاع النهار كان ال pourcentage تاع القبول لهذوك السجناء يوصل حتى ل 65%، ومن بعد ال pourcentage هذاك بدا يهبط تدريجيا حتى للساعة اللي قبل الفطور، الساعة اللي قبل ال lunch hour، presque وصل حتى ل 0%. ومور الفطور عاود طلع ال pourcentage تاع القبول للسجناء هذوك حتى ل 65%. واش تفهم هاد les statistiques؟ باللي الساعة اللي قبل وقت الفطور كانوا يعاملوا هذوك السجناء هذوك ب façon عيانه. وانت دوكا لو كان تجي دير interview مع هذوك ال judges هذوك، مع هذوك القضاة، راح يقولوا لك باللي non، انا نقول لك باللي انا راني نتعامل مع كامل القضايا كيف كيف، واني نعاملهم كاع بالمثل، نعامل السجناء تاعي كاع بالمثل، ماني نفرق ولا ماني نميز ما بين حتى واحد. بصح ال data كانت تقول باللي في الساعة اللي قبل ال lunch hour وين كانوا يجوعوا فيها كان دايما يهبط ال pourcentage تاع القبول. تما كانوا اقصى القرارات اللي كانوا يديروهم على هذوك السجناء كانت دايما في الساعة اللي قبل الفطور، وماشي judge واحد وماشي زوج وماشي ثلاثة، حكموا ثمانية وداروا عليهم دراسة. هباك انا كي قريت هذه it crushed my soul، parce que تقدر انت t'imaginer باللي كاش واحد يقدر يزيد شغل اللي يقدر يزيد ي spendي ي gaspiller اعوام كتر واحد اخرى من حياته parce que ال juge هذاك كان جيعان. Crazy. Donc هنا تعرف باللي كاين عفايس بزاف راهم يصراو داخل ال corps تاعنا وداخل العقل تاعنا. وكون نجو نشوفو التصويره الكبيرة ون poserيو question: est-ce que كاينه différence انك انت كي تكون trader وانت جيعان؟ شوف، ما عندي حتى دراسة نقدر نوريها لك على ال sujet هذا من côté تاع trading، بصح est-ce que هذاك الجوع يقدر ي affecter ال judgment ديالك؟ The answer is yes، وكاين دراسات اللي تثبت هذا الشيء، وهذه راهي وحده برك من الدراسات اللي كاينين. كاين بزاف دراسات على ال hunger. دوكا نروحوا لل next study اللي هي على sleep، على رقاد. دوك كاين pharmacist كان عندهم واحد ال test اللي كانوا حابين يديروه على رقاد، على sleep، وحطوا مجهود تاع السوايع على واحد les étudiants هكا. حكموا واحد ال groupe تاع les étudiants وخرجوا ب des statistiques باللي هادوك students هادوك اللي ما رقدوش بزاف كانوا النتائج تاعهم وال performance تاعهم كانت هابطة شوية par rapport الاخرين. وهذه راهي وحده من studies اللي داروهم ع رقاد. نتحداك انا دوكا تروح لجوجل وتحكم كامل les statistiques اللي داروهم على الرقاد، راح تلقى كاين انخفاض في القدرة الادراكيه في البنادم اللي ما يرقدش بزاف. تما la question دوكا هي: نتايا كي تقابل ال PC باش دير trade ولا. باش تريح في ال PC ودير analyse. Imagine-toi راك قاعد en face ال PC وما راكش راقد وراك جيعان. حكينا برك على زوج عفايس هادوما، تما نحكي عليهم برك. Est-ce que هاد les deux éléments برك قادرين يافيكتيو l'analyse ديالك؟ ماشي غير l'analyse ديالك، mais la réaction ديالك ولا la réaction اللي راح تخرج منك مور ما نقولوا تدي stop ولا تدي TP ولا. La réponse bien sûr راهي oui. ما شكيتش انا باللي كاين واحد فينا اللي راهو يريح قدام ولا قبل ما يريح قدام ال PC تاعو باش يدير trade راهو يخمم في هاد ال facteurs هادوما. من داك هاد les détails اللي راهم يبانوا لك انت باللي حوايج صغار راهم رايحين يافيكتيو la carrière تاعك تاع ال trading. Déjà انت كي تكون على بالك بيهم برك راح تولي عندك هذيك ال power. انت كي تكون على بالك باللي ال hunger وال sleep واش يقدروا، كيفاش يقدروا يافيكتيو ال trading تاعك، راح تولي عندك هذيك القوه. بصح نقولوا باللي انت ماكش ما على بالكش بيهم même pas، شغل انت ما على بالكش بهاد العفايس هادوما، شغل تبقى every time كل ما تريح فيها قدام ال PC ديالك تقول باللي دماغي انا راهو 100% clean وراني مركز وكلش. وراك اباك كي تقول هكايا وانت ما بالكش même pas بهاد les informations، هكا راك قاعد تكذب على روحك parce que vraiment ما راكش واجد. تما انت قبل ما تريح وتريدي لازم لك تجوز على mental checklist تاع okay، est-ce que انا premièrement راني في البلاصة الصحيحة اللي نتريدي فيها صح؟ ما باليش انايا est-ce que راني قاعد قدام البيرو تاعي راني انتيك هكايا costaud باش نقدر نتريدي، ماشي قاعد ما باليش انا في بلاصة تاع خدمة والغاشي يقدر يجيك client. ما على باليش، انا نحكي لك هاد العفايس parce que صراو لي هنايا déconcentra، surtout كي تكون تسكالبي وكاع على بالي واش كاين هكا. Est-ce que قلت لك est-ce que ال checklist هادي واش فيها؟ Est-ce que راني في البلاصة الصحيحه؟ Am I in the right frame of mind؟ معناتها est-ce que راني كيما يقول لك في ال mood المليح تاعي باش نقدر ندير قرارات عقلانيه؟ De préférence قلت لك surtout للناس ال day traders والناس اللي تسكالبي لازم يكون عندك واحد العادات اللي ديرهم ولا طقوس هادو bien sûr يكونوا قبل ما تقابل ال PC ديالك باش نتايا تكون sûr باللي راك في الطريق صحيح. لازم تسقسي روحك هاد تلت عفايس. Premièrement، est-ce que راك تريدي باش تريدي برك؟ راك تريدي parce que راك كاره، you are bored، راك تريدي parce que راك حاب تكليكي buttons؟ هادي العفسة الاولى. العفسة ال deuxième، est-ce que راك mentalement واجد باش تريدي؟ العفسة ال troisième، est-ce que كاينه حاجة راهي مقلقاتك في la vie personnelle ديالك اللي تقدر تخليك نتايا باش تخسر ال contrôle ودير décision عيانه ديالك لا قدر الله مور ما تخسر زعما نقولوا trade؟ هاد العفايس ثلاثه، احكم ورقة وستيلو، دير checklist وكتبهم عندك وانت اللي راح تبوزي la question على روحك. انا نعرف عباد بزاف لي تريديو même تاوع surtout تاوعنا اللي راهم ساكنين تماك parce que هما اللي تلقى عندهم هاد العادات بزاف. كاين حاجة يديروها اللي هي ال meditation، التامل. كي كسرت انا مع واحد منهم قلت له وين راهو ال point من ال meditation هذه راك دير فيها نتايا؟ قال لي شوف، the whole point، تما ال point منها هو انك نتايا راح يكون عندك واحد ال process اللي تجوز عليه مور ما تكمل ال meditation تاعك وتروح تقابل ال chart تاعك وما تكون عندك حتى حاجة négative ولا ما يكون عندك حتى bagage راك رافدو معاك. راح نولي نحكي بالمصطلح هذا تاع ال bagage منا الفوقا في les épisodes الجايين وكاع. واش نقصد انا بال bagage؟ Par exemple ال bagage هو زعما واش صرالك في ال trade الاخرى تاعك. Par exemple لو كان انت درت trade الاخرانية اللي درتها وكانت فيها خسارة كبيره، في اغلب الاحيان راح تجيب معاك هذاك ال bagage تاع الخسارة تاع ال trade اللي فاتت لل trade اللي موراها. ال but ديالك نتايا راهو باش تجي وكل ما تجي حد دير trade ديرها وانت بلا bagage، والطريقة الوحيدة باش ديرها هي انك لازم يكون عندك هذوك العادات اللي ديرهم نتايا قبل ما تريدي ودير checklist اللي قلت لك عليها من قبيله. مديت لك انا exemple بال meditation. انا يا نحكي على روحي personnellement ما نقدرش نديرها، سييتها وسييت نديرها ونعرف كيفاش نديرها وكاع، بصح لقيت باللي شغل ما انا ما فاتنيش personnellement، ما فاتنيش. بصح وشنو لقيت حاجة خير منها. اللي انا خرجت عليا عادة واحدة اخرى من غير ال meditation، اللي هي exercise. نروح للصاله، الجيم، نرفد ثقيل، ندير cardio، ما على باليش. هذاك هي ال meditation تاعي انايا. انا كي نروح للصاله ونرفد ثقيل، c'est bon. شغل المهم دير حاجة اللي تصفي الذهن تاعك بها، راك فاهم؟ موراها كي نروح نقابل ال PC، شغل راح تكون عندي هذيك القدرة باش نتريدي وانا à l'aise. كاين عباد هكايا، شغل تشوف la journée كيفاش يجوزوها، زعما تلقاه يروح للجيم يتريدي، مور ما يكمل يطفي كلش ويروح يدير walk، يروح يمشي لواحد نص ساعه، 40 minutes هكاك. كل واحد والعادات تاعهم اللي يديرها. كاين parce que علاش هاد العادات اللي ديرهم انت في حياتك راهم عفايس بزاف importantes اللي انت بالك ماكش داير لهم حساب كاع. انا حاب نمد لك شوية من العادات اللي كاين. واحد العادة bizarre اللي يديرها واحد من students تاعي. عندي واحد trader غير يدخل trade او دخل trade يكزيكوتي، شت غير يكزيكوتيها، يحكم ورقة وستيلو ويكتب هذيك trade. ايا غير يخرج من هذيك trade، whatever ضربت له TP ولا stop، وش يدير؟ يحكم هذيك الورقة اللي كتب فيها trade ويحرقها، يحرقها. دوك انت تبدا تخمم هكايا، تبان لك حاجة bizarre، mais هو علاش يديرها؟ قال لي هنايا ندير هاد الحاجة parce que راهي رايحة توري لي باللي هاد trade راهي خلاصت، donc ما عندي حتى bagage راني حكمو ولا راني مازالني مشيه معايا لل next time، لل trade اللي موراها. انا ما يهمنيش ولا نقول علاش يدير هكا ولا، مادام هاد العفسه، هاد la méthode هادي راهي خرج عليه، اذا خرجت عليه هو تما هذاك واش لازم يدير. المهم en tant que ما راهوش يادي في روحه ولا راهو يادي في لعباد واحدة اخرى، it's fine. و bien sûr que كل بنادم وكيفاش العفسة اللي تقدر تمشي لك نتايا تقدر مع واحد اخر لا لا، كل واحد والعفسه اللي تخرج عليه. donc هكا l'équipe رانا لحقنا la fin تاع la vidéo هادية. واش راني حايبك دير انا مور ما تكمل هاد l'épisode؟ اول حاجة راني حايبك تخمم على واش من روتين حديرها، واش راك رايح دير قبل chaque trade. الحاجة ال deuxième اللي هي clearing out your baggage، تفرغ ال bagage ديالك كاع، واش راهو يصرى في حياتك ال personnelle، تفرغ كاع واش صرالك من last trade اللي ديتها et cetera. واخيرا حكينا على ال brain chemicals، حكينا على الدوبامين، على la relation تاعهم مع ال hunger ومع ال sleep وكامل. المهم your motivations، est-ce que راهم في بلاصتهم؟ est-ce que مخك راهو clear و free باش تخمم في امور بالطريقة الصحيحه؟ هاد العفايس الصغار هما رايحين يديروا différence و changement كبير في ال performance تاعك في ال domaine هذا. donc كونك واعي of your brain chemistry، وكونك واعي باللي كي تربح trois trades مور بعضاهم على خطره، تما اعرف روحك باللي راك في اقصى درجات الدوبامين، راهو في اقصى الدرجات ديالو، و probably ال trade اللي موراها راح تكون عيانه. That's my pattern. My pattern is the better I have done in the past, the worse I do in the future. معناتها من افضل ما قدمت انا زعما نقولوا في الماضي ديالي، على بالي باللي راح نقعرها في المستقبل. donc كي يبدا يجيني هذاك، دوك انا وليت نعرف روحي، كي يبدا يجيني جنون العظمة هذاك after a winning trade، هكا نقول او اصبر، هنا وين الخطرة اللي فاتت راني طحت فيها. donc انايا نهضر مع روحي هكا، نقول الخطرة الاخرى اللي ربحت فيها trois trades على خطره ولا ربعه على خطره، نشفى باللي شحال من خطره، بصح تماك ما كنتش reconnais هاد العفايس، بصح دوكا راني مروماركي خلاص، على بالي باللي تماك وين راح يكون the big fall، تماك راح ندي الخسارة الكبيرة تاعي. donc وليت نقول احبس، تشوف نهضر مع روحي نقول احبس، خذ حذرك. donc هادو هما العفايس اللي لازم تعلمهم about what's going inside your brain. والسلام عليكم، نتلاقاو في épisode الجاي ان شاء الله.